البنات كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا في الفيديو ديال اليوم من بعد هاد الغبره كامله، من بعد هاد التغيب كامل على اليوتيوب. دونك رجعنا لكم بالجديد. درت لكم هاد الفيديو هذا باش نوريكم المشتريات، اشنو شريت واشنو خديت واشنو تقدينا. اذا دونك نبدا. دونك اللي كيعرفني مزيان ماشي اي حاجه غادي ناخدها عندها ثمن غالي وهي ما كتسوى والو. اكيد كناخد غير الهمزات وكناخد فرص، كنتسنى الفرص باش ناخد يعني احسن همزات وباش ناخد يعني بزاف ديال الحوايج اللي زوينين وبالاثمنه اللي تري تري ريزونابل. دونك نبداو بالمكياج. دونك بالنسبه للمكياج خديت بزاف ديال الحويجات هميزات صراحه لله. دونك اي حاجه اي ماركه غادي نقولها سي با بور اون بوبليسيتي معينه ولا شي حاجه، ولكن زعما غير كنبغي حتى نتوما تمشيو تاخذوا هاد الهميزات هادي يعني تفرحوا براسكم وبيان. دونك هذا هو الهدف. الو دونك من لا مارك فلورمار دايرين دي بوكسين اللي هما واعرين، دي سولد اللي هما واعرين. دونك خديت هاد المثلث هذا، هاد المثلث الذهبي هاد المثلث هذا الذهبي اللي فيه بزاف ديال الحوايج اللي فريمون زوينين و بارابور لو بري ديالهم راه ماشي ريزونابل، شي حاجه راه تري باس. يعني راه لو بري بارابور لهادشي اللي غادي تشوفوا راه انورمال بارا. الو دونك هذا فيه ماسكارا، فيه اي شادو، فيه صباغه، فيه ليبستيك وفيه قلم. دونك هادشي كامل، هاد لي 5 بيس كاملين خديتهم ب 129 درهم، الوغ كو الماسكارا بوحديتها دايره 149 درهم، ليبستيك بوحديتو داير 89، الصباغه دايره داك ما شفت الصراحه ولكن باينه دايره داك 55 بحال هكا، الاي شادو داير 69، دونك القلم داير داك 39. الوغ كو فاش كتاخد هاد المثلث هذا 5 بياس ب 129 درهم راه شي حاجه اللي فريمون توب، شي حاجه اللي فريمون توب بارابور ا لوغ بري. دونك اللي غادي نقول لكم ما حد مازال يمكن هاد العرض هذا ما تنساوش غير سيروا خذوه، حيت فريمون راه واعر. الا جينا غير نقسمو 129 درهم على 5 غادي تعطيك ميم واحد 39 درهم للحاجه، الوغ هادشي هذا راه غلا من 39 درهم. مزيان. دونك هذا نحلوه بعدا. الوغ هو هذا. دونك هنا عندي ماسكارا دونك هي هذه. عندي هاد لاي شادو هذا في الكري، وحتى القلم في الكري، و هاد لادوغابل هاد لادوغابل ليبستيك. دونك واعر في داك لو روج حتى لو غرونا واعر بصراحه. هذا شي حضره على تاكا. دونك الا حلينا هاد العميل يكون محتاطر. وعندنا هاد الصباغه هادي اللي هي فريمون في اللون ديال الكاف. دونك صافي هادشي اللي كاين. دونك سا سي بور لو بروميي بوكسين. دونك هاد لا بودر هادي حتى هي خديتها واقيلا بشي 129 درهم. صراحه الميكاب ديالهم زعما ما بيهش. دونك عندي هنايا هاد لو فون دو تان هذا، هاد لو فون دو تان مات بودر اللي هي ليبر صراحه واعره. دونك لا بودر ليبر
ولونتي سارن. دونك يعطيو واحد الاضاءه مزيانه بزاف، دونك وبلا بيها كينقص بزاف. وهذا خديته واقيلا بشي 79 ولا 69 مبقيتش عاقله. دونك هذا، دونك انا جو بريفير انتي سارن اللي يكون انتي سارن اللي يكون ماشي ليكيد، حيتاش فريمون كيتخدم احسن من ليكيد. و بوغ نسالي مع الماكياج، خديت هاد الهاش دي هذا، هاد الكار حتى هو. دونك هذا راه واعر، احسن حاجه عندهم تما، حيتاش فريمون انا واخده منه ديجا. ها هو هذا اللي واخده منه دو كولور، ها هما ما دو كولور هادو ديجا قدامين. الريفيرونس عندي 17 و 16. زدت لا نوفيل كولور اللي جات عندهم في هاد الهاش دي هذا، هاد الهاش دي هذا اللي هي 19. صراحه لا كولور خطيره. دونك لا كولور مفتوحه بزاف، معرفتش واش كتبان لكم ولا لا، ولكن مفتوحه على هادو شويه مغلوقين شويه نيود كيجيو حتى هادي، ولكن فريمون شويه مفتوحه وكتجي مع الناس اللي سمرين. الوغ صافي. دونك ساليت المكياج، ندوزو لي ماسك. لي ماسك خديت هذا الماسك هذا اللي هو ان ماسك اللي تقدر ديرو 2 فوا بار سيمين، كينقي البشره و اخر حاجه من فلورمار هو هاد لو ديماكيون هذا. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لفلورمار. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لمينيسو. تو سكي كوتنيس، تو سكي بحال هكا راه كاين في هاد المينيسو. الوغ بالنسبه لمينيسو نبدا لكم بهاد لي ماسك هادو اللي معروفين 3 ب25 درهم. صراحه واعرين، كل مره كنمشي ناخذهم حيت كيضغطيو بزاف. عرفتي لابو كيفاش كتصبح، ديري لو ماسك في الليل، عرفتي لابو كيفاش كتصبح، عرفتي واو. الوغ خديت هاد راك عارفين الصيف جاي، ضروري خاص العنايه باغ دي ماسك اللي غادي يكونوا ناتوريل. دونك داكشي علاش ديروهم مع دي غوسيت اللي هما ناتوريل. دونك راه مزيان بزاف. هادو 25 درهم. خديت بوغ لو ديماكياج، خديت هاد لي كوطو هادو لي كوطون ديال الديماكياج. علاش؟ المهم كاينين هكا وكاينين عباره عن وحدين فيه في ميكا، في الغوز في الابيض بحال هكا. دونك حتى خديت هادوك اللي في ميكا، وليت عاوتاني قلت خاصني بواطه ديالهم، حيت ميمكنش يبقاو في ميكا بحال هكا اصلا سامي ديرونج يعني بزاف. دونك داكشي علاش خديت هادو حتى هما بلو ميم بري ب 25 درهم، غير هما في لابواطه ديالهم. دونك غادي يبقاو في لابواطه ديالهم، حسن ما عاد تولي ديريهم بواط اخرى وتبقاي تجبدي من ميكا ولا شي حاجه وغيتزلعوا. فريمون انا راه تزلعوا ليا في الاول، ما نعرفش نفس الخطا. دونك داكشي علاش خديتهم في لابواط. دونك بالنسبه لمينيسو توجور خدينا هاد اللعيبيتكا هادي ديال الماسك، حيت ديما فاش كتجي ترون شي ماسك ترونو شي زلافات ولا شي حاجه كنسمعوا الهضره. دونك دابا من الاحسن ناخذ شي حاجه اللي تبقى هكا غير بوغ لي ماسك. دونك هنايا عندي هاد الشيتا هادي والعبارات، وفيهم شحال د العبارات. دونك هادشي اللي كاين جو بونس من مينيسو. الوغ بالنسبه مازالين واحد جوج ديال الايلاينر. خديت هادي هادو بجوجهم اللي خديت الصفراء وهذا شاكون ب25. الوغ بالنسبه للاوريفلام، دونك هنا خديت انا خديت هاد بوسيس جو بونس بوسيس خديته ب 175 درهم من عند واحد السيده كتجيب ليا كتوريني العروض اللي دايرين. و اوغوزمون في هاد الشهر هذا كانوا دايرين بالنسبه للبوسيس ياخذوه ب 175 درهم. دونك هذا جو بونس هاد العرض
اكيد غادي يكون سهله وبالسيف باش يحرك ليا بيه. الوغ وبالنسبه للماسكارا انا كتعجبني لا مارك جورداني كولد، لا في لو فون دو تان لا في الماسكارا. كتحس بانها هي ميم مارك من اوريفلام، ولكن كتحس بانها غيش ولا كتعطي يعني منفعه على لاب وكتعطي منفعه على لو ميكاب. الوغ وحتى هاد الايلاينر هادي من عند دوان صراحه الله واعره، خديتها في المارون، ايلاينر في المارون. الوغ دونك بالنسبه للميكاب تو سكي ميكاب سهله، غادي ندوزو الحوايج. دونك الحوايج درنا وشبعنا دوران، ولقيت بالنسبه للحوايج دي ستيل اللي هما فريمون واعرين عجبوني عند دو مارك، زعما هادو زعما اللي عجبوني بزاف، و بارابور حتى لو بري ديالهم تري ريزونابل ورخاصين بزاف، يعني بحال زعما بحال مغاديش تضيع فلوسك في التفاهه ولا في الخابي ولا على شي حاجه اللي هي غاليه بزاف وما عندها حتى منفعه ولا ما عندها حتى حتى شي حاجه زوينه غادي تعكس عليك. حيت فريمون بعض المرات كناخذوا حوايج ولكن ما كتكونش عندهم شي ذكريات زوينه معنا، كنكونوا غير كناخذوهم غير كناخذوهم باش نلبسو، غادي واحد نلبسو جوج غيطلعوا لنا في راسنا. مي بوغ مثلا دي ميور بياس كتبقى عندك لا بياس عندها عندك معها ذكريات اللي فريمون واعره. الو من لا مارك ماروا خديت هاد لي 3 بياس. هذه كسيوه كتجي طويله، كتجي ميدي ماشي ميني، ميدي كتجي من تحت من الركبه. هذه خديتها ب 129 درهم غير بارابور ا لور كولور، عرفتي راه فريمون واعره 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 واعره. دونك هذه هي لا بياس الاولى. دونك بالنسبه لا دوزيام بياس هادي هاد الثوب اصلا زعما بارد وزعما بوغ الصيف راه مانيفيك. دونك كتجي بحال هكا حيت بالنسبه للناس. الوغ دونك هادي خديت ما قلتش لو بري، دونك هادي خديتها ب 179. الا دغنيغ بياس ما عرفتش واش تبان لكم ولا لا، مي انا جو بونس حتى نسدها وغادي نبينها لكم. اي بور لا دغنيغ بياس من عند مروه، دونك خديت هاد لا شوميز هادي بلونش كتجي شويه طويله، فيها هاد انا اللي عجبني فيها هو هاد لو تريك اللي داير هنايا بحال داك البنيتات اللي كيكونوا صغيورين وكيكونوا غاديين للمدرسه في ديك الطبليه، ما عرفتش واش تكونوا عقلتوا عليها ولا لا، في الغوز و ما عرفتش فيها داك اللعيبات بحال هكا. دونك هذه عجبتني بزاف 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 بزاف. دونك هذه بالنسبه للمروه. بالنسبه لا مارك كيتو جو بونس بيان سور كيتو خديت اون تري بيل شوميز لا كولور هذه. دونك هي الي تري سامبل، فيها غير دي بتي بوطون هنايا صافي تباقي عرفتي سامبل، ولكن لا كولور ديالها عرفتي كتحمق. دونك هذه خديتها ب 189 درهم. دونك ما عرفت انا ما بينش لا كولور، بالنسبه ليا انا ما بيناش لا كولور في التليفون كثر ما باينه عندي في لا رياليتي، لكن صراحه الله لا كولور الي تري مانيفيك. دونك هادشي اللي كاين. كنتمنى نكون شاركت معكم يعني بزاف ديال الحوايج اللي زوينين في هذا الفيديو هذا. او نيزيتي با انكم تستغلوا الفرص كاملين اللي كاينين في هاد العواشر هادي. تري بيانتو وبسلام عليكم.